لا بالقرعان. لا. والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك. والله اخوي اركض. روح بالدكتور، روح بالدكتور. اي روح. يا دكتور ما تمشي. يا اخي جهر. بالقرعان ما تمشي هسه شدها. كرابنا العالم والله. بس عامر يمهي الركض اخوي. اركض يا عامر، اركض يا الله، اركض. لا تكفر يا اخي. اركض. حميد رحت. وك لا تضحك، روح. لحقت ما لحقت هاي. اركض. اركض اخوي، اركض اركض. يا شيت. زرقت عينها والله. زرقت. لا. والله. والله. اي والله. يا يبا الله. راح تموت والله. والله راح. يا اخي ما عندك حديد يشين بس. والله غيرت سباين. إيه، ماكو. سبالة والله، انت ليش تعيط؟ ما عندك. قوم يا اخوي تصور. منين اجيب لك اني؟ قوم شوف لي بالمكينه. والله العظيم دورت غيرت سباين. قوم اخوي قوم. دنخي بلشة الله بلش. انت جاي تسوي له هيك ناحية بيها؟ ما لا لا. والله العظيم راحت. وين في؟ صيح العامر قول له دوسي هذا. وين؟ اي هذا بعده بالكراه. اركض اخوي اركض. ماتت والله. خرب مذهب. شلون ما عندك شيء نذبحه؟ در نفيس ما عندك؟ لا والله. ها؟ ما عندي. ها. اي والله. حديدي شيء. روح شوف الماكينة بيها. قزاز يا اخوي. والله لو عندي هسه انا مو قلت لك بيع، هم ماتت هي. بعدها لا والله خربان. خله ادور في حديد. يا اخوي شو تسوي انت الخطر الله شو تسوي؟ تدوس.